السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شادي هشام من قناة Everybody English، وإن شاء الله النهاردة مكملين مع بعض قصة Great Expectations، القصة المقررة في منهج الإنجليش زون على طلبة الصف السادس الابتدائي. آخر فيديو كنا عملناه كان خاص ب Chapter 2. النهاردة إن شاء الله هناخد مع بعض Chapter 3، Chapter محوري جدا في القصة ومهم جدا جدا جدا. فيلا على طول نروح نشوف ايه هي الكلمات المهمة اللي معانا في الفصل ده، لان بداية من الفصل ده احداث القصة هتبتدي يعني تبقى فيها اثارة شوية، فيها تشويق، نبقى عايزين نعرف ايه اللي هيحصل. نروح دلوقتي نشوف chapter 3 vocabulary. عندنا السوق the market، ينظم organize، ثري يعني wealthy، قصر mansion، يرن الجرس ring the bell، بوابة gate، فناء courtyard، شموع candles، غريب strange، ستان satin. الستان اللي هو الخامة طبعا اللي هي بتبقى للملابس، تمام، اللي هو الايه satin. طيب بعد كده عندنا حرير الناحية التانية بقى من الجدول silk، دانتيل او مخرم، الحاجة اللي هي اللبس المخرم يعني، او الدانتيل اسمه lace، طرحة veil، مجوهرات jewels، عروس اللي هي العروسة يعني bride، يوم الزفاف wedding day، يلاحظ notice. عندي بعد كده متفتت او منهار crumbling، يسلي entertain، يسخر من taunt. طيب دي الكلمات اللي احنا هنلاحظها معانا موجودة في الفصل الثالث في القصة بتاعة Great Expectations. فتعالوا نروح مع بعض دلوقتي ونقرأ التكست بتاع الفصل على طول. Months after the events with the escaped criminal. طبعا هنا اللي بيتكلم بيب، بيقول ايه؟ شهور بعد الأحداث اللي حصلت مع المجرم الهارب ده. I was sent to school to learn my letters and to read. كنت بقى ايه، كانوا بعتوني كده للمدرسة عشان التحق بالمدرسة عشان اتعلم بقى ايه الحروف بتاعتي انا ازاي اكتب اسمي والحاجات دي، وكمان اقرا. One evening after school او after the school يعني في يوم كده ليلة مساء كده ايه، او في مساء يوم ما يعني بعد المدرسة. I was sitting at home with my sister when my sister returned home from the market. يعني كان قاعد كده ايه في البيت مع اخته بعد ما كانت اخته رجعت من السوق. She was excited، يعني كانت ايه متحمسة قوي او متشوقة قوي. ليه بقى؟ Because she had organized for me to play at the home of a wealthy old woman named Miss Havisham. والحتة دي بقى مهمة جدا لان هنلاقي عليها اسئلة بعد كده. يعني هو بيقول ايه انها كانت excited قوي متحمسة. ليه بقى؟ عشان كانت نظمت له ان هو يروح يلعب عند بيت ست غنية جدا وعجوزة اسمها مس هافشم. حد يقول لي طب ازاي عجوزة وازاي مس؟ يعني مس دي مش مفروض ان هي مش متجوزة، يبقى ازاي عجوزة؟ هنعرف كمان شوية ليه. My sister hoped Miss Havisham would give me some money so I could be a blacksmith. يعني ايه؟ يعني اختي كانت بتتمنى ان مس هافشم تديني شوية فلوس كده عشان اقدر اكون ايه حداد. طبعا blacksmith اللي هو زي جو كده، كان يعني حاجة كويسة ساعتها في الوقت ده، تمام. طيب بعد كده بيكمل بيب وبيقول That morning I walked to Miss Havisham's mansion. يعني ايه؟ في صباح بقى اليوم اللي بعديه انا رحت الايه للقصر بتاع مس هافشم. I was very nervous. كنت متعصب قوي او يعني منزعج جدا. بيوضح لنا ليه بقى. I didn't know how to act in front of a rich woman. انا ما كنتش عارف ازاي اتصرف او اتعامل قدام ست غنية لان هو طبعا فقير لو فاكرين من chapter 1.
بعد كده بيكمل I rang the bell and a pretty girl opened the gate. رن الجرس وفي بنت جميلة فتحت البوابة. We walked across a beautiful courtyard and into the house. يعني ايه؟ اتمشينا كده في يعني حوالين الايه او عبر الفناء الجميل بتاع القصر، وبعد كده دخلنا الايه البيت. We came to a door. وصلوا عند ايه؟ باب بقى. البوابة الكبيرة اللي هي الجيت دي البوابة بتاعت القصر نفسها، انما دور ده الباب بقى اللي بيدخل على ايه؟ على بقى الحجرات والمطبخ والحمام والحاجات دي كلها. تمام؟ عشان نبقى فاهمين بس الفرق. طيب go in. The girl said. قالت له ايه؟ ادخل. اللي هي طبعا اللي فتحت له الباب من شوية البنت الجميلة دي. فبيقول ايه؟ I opened the door and stepped into a room full of candles. يعني فتحت الباب ودخلت كده لغرفة مليانة شموع. Then I saw the strangest woman I have ever seen. بعدها شفت أغرب ست شفتها في حياتي. Miss Havisham was seated at a table. Miss Havisham كانت قاعدة جنب ايه؟ ترابيزة كده. بيبتدي بقى يشرح لنا هي كانت لابسة ايه. She was dressed in rich materials, satin and silk and lace. يعني كانت لابسة مواد خام اللي بتاعت ملابس كده، حاجات غنية قوي، باينة ان الست دي يعني حد غني قوي. زي ايه بقى الحاجات دي؟ الستان والحرير والدنتال، واضح ان هي غنية جدا يعني. And all in white. وكان كل ده ابيض. Even her shoes were white. حتى الايه الحذاء بتاعها كان ايه؟ ابيض برضه. بيكمل and she wore a long white veil on her head and bright jewels on her neck and hands. يعني كانت لابسة طرحة طويلة لونها أبيض على رأسها، وكانت لابسة مجوهرات في إيديها وفي رقبتها. I could see she was dressed as a bride, as if she was a young woman on her wedding day. يعني ايه؟ بيقول انا كنت شايف كده ان هي لابسه زي العروسه، اللي زي بالظبط الايه الانسه الصغيره يوم حفله الزفاف بتاعها، يوم الفرح، لابسه كله ابيض فابيض وطرحه ومجوهرات، شكلها عروسه. فبيكمل بيقول but her clothing looked worn and old. يعني هدومها كانت ايه؟ متقطعه كده وقديمه، وشكلها واضح ان هي بقالها كتير لابساهم يعني. فهنا بقى بيبتدي حد يتكلم يقول who is it? She called out. اللي هي مين؟ طبعا ميس هافشم. تقول له مين؟ فبيرد هو بيقول لها Pep. I replied. Ah, the boy from the village. Come nearer. She said. فهي بتقول له ايه؟ الولد اللي من القرية. طب قرب تعالى. فبيقول بقى Pep I stepped towards the woman and noticed that her watch had stopped at 20 minutes to 9. يعني لما قرب كده ناحيتها لقى ايه؟ لقى الساعة بتاعتها واقفة على الساعة 8 إلا تلت. 20 minutes to 9 دي اللي هي فاضل لها 20 دقيقة وتبقى 9، يعني اللي هي ايه؟ 9 إلا تلت، آسف. تمام؟ 9 إلا تلت اللي هي 48 دقيقة يعني. عشان ممكن حد يقول لي طب ينفع اكتبها 8:40 minutes أو 8:40، يعني أعمل 8 ونقطتين و40. مفيش أي مشكلة. 8:40 minutes أو أكتبها كده بالظبط 20 minutes to 9. هنعرف برضو قدام شوية ليه الساعة كانت واقفة عن 9 إلا تلت. بيكمل بيبو بيقول There was an old crumbling wedding cake on the table. كان في ايه؟ تورتة كده بتاعت زفاف، بس كانت قديمة ومفتتة كده وسايحة وحالتها وحشة جدا، يعني كانت محطوطة على الترابيزة. بترجع هنا مس هافشم تتكلم وتقول My heart is broken boy. She said. تقول له ايه؟ قلبي اتكسر يا ابني. ترجع تكمل I need something to entertain me. I want to watch you play. Call أسئلة. يعني تقول له ايه؟ انا عايزة بقى حاجة تسليني، عايز اشوفك بتلعب كده. Call أسئلة. اندهولي أسئلة.
مين أستلا؟ ونخلي بالنا هي مش استيلا عشان في مدرسين بينطقوها كده للأسف، هي أستلا. أستلا، تمام. طيب قالت ايه؟ اندهولي أستلا. طب مين أستلا؟ أستلا دي اللي هي كانت فتحت له الباب في الأول خالص، تمام. بيكمل بيب وبيقول that afternoon Miss Havisham watched me play cards with Estla. أو إيه بقى؟ with the beautiful girl whose name was Estla. يعني إيه؟ مع البنت الجميلة اللي كان اسمها أستلا. هي شافته بقى بيلعب معاه كوتشينة، وعرف طبعا اسمها إن هي اسمها أستلا، هي البنت الجميلة. بيكمل بعد كده بيبو بيقول لنا إيه؟ Estla taunted me as we played. يعني هي كانت بتسخر منه وهم قاعدين يلعبوا بقى. She made me feel ashamed of my poor family. يعني ايه؟ حسسته كده بالخجل من العيلة بتاعته الفقيرة، لان هي واضح ان هي قاعدة مع مس هافشم، فست غنية بقى، فبتقول له يعني انت شكلك بقى فقير ومش عارف تتكلم، نتخيل يعني، تمام. I was pleased when it was time to go home. كنت مسرور بقى جدا وما صدقت ان الوقت جه عشان خاطر ارجع البيت. When I got home I lied. لما وصلت بقى البيت اضطريت ان انا اكذب. I lied. انا كذبت. I said it had been fun. قلت ان هي كان الموضوع كان ممتع وكان فيه مرح كده ولعب وكنت مبسوط. ليه بقى قال كده؟ الحتة دي مهمة برضو. Because I knew that Miss Havisham's money was important to my sister. عشان كنت عارف ان الفلوس اللي هتبعتها مس هافشم دي كانت مهمة جدا بالنسبة لأختي، لأن هي أصلا اللي منظمة له الموضوع ده كله من البداية، تمام. بيكمل بيب وبيقول that night I dreamed about Estla. حلمت بإيه؟ بأستلا. She was mean but I wanted her to like me. يعني إيه؟ كانت سخيفة جدا ويعني وحد كده سيء في التعامل، ولكن أنا برضو كنت عاوزة إيه؟ تعجب بيا أو تحبني. وبكده بيقف معانا chapter 3. الشابتر مش طويل بس هو مليان أحداث مهمة وبتغير مجرى القصة، يعني بتعرفنا مين بقى الشخصيات دي، لأن أستلا ومس هافشم دول مهمين جدا جدا معانا، مكملين معانا في الترم الأول والترم التاني كمان، تمام. طب نروح دلوقتي للجزء المهم جدا جدا وهو chapter 3 questions and answers. الأسئلة بقى والإجابات. أول سؤال عندنا طبعا في الأسئلة بتاعة complete the following، أكمل التالي. بيقول لنا إيه؟ Pep was sent to school to بيب كان راح بقى المدرسة ليه؟ لكي إيه؟ to learn his letters and read. عشان طبعا إيه؟ يتعلم الحروف بتاعته ويعرف يقرأ. طيب تاني سؤال. Pip's sister had organized for him نقط. كانت نظمت له ايه بقى؟ فاكرين لما قلت لكم الحتة دي مهمة؟ organized for him ايه؟ to play at the home of Miss Havisham. عشان يروح يلعب في الايه؟ في البيت بتاع Miss Havisham. رقم 3. Pip's sister hoped نقط. اخته اتمنت ايه بقى؟ أيوة. hoped Miss Havisham would give Pip some money أو money so he could be a blacksmith. عشان يبقى ايه؟ حداد طبعا. طيب سؤال رقم 4. Miss Havisham was dressed in كانت لابسة بقى خامات عاملة ازاي؟ in rich materials بين قوسين satin silk and lace. اللي بين قوسين ده ممكن نكتبه او لا، طبعا الطلبة المتفوقين والمتفوقات يقدروا يكتبوا طبعا ايه الموضوع ده. rich materials لحد هنا صح. لو عايز اكتب اللي بين قوسين برضو كده ايه صح. رقم 5. Miss Havisham wore نقط and نقط. كانت لابسة ايه بقى؟ ايه وايه؟ a long white veil and bright jewels. طبعا لو حابب احدد بقى او طالب بقى متفوق قوي اقول ايه؟ a long white veil on her head and bright jewels on her neck and hands.
يبقى كده ايه جبتها بقى زي ما مكتوبة في النص بالظبط. طيب رقم 6. Pip noticed that the watch had نقط. طبعا the watch هنا بتاعت مس هافشم كانت مالها بقى؟ had stopped at 20 to 9 اللي هي زي ما قلنا ايه 8:40 او 8:40 الاتنين ينفع نكتبهم كده. تمام. طيب السؤال رقم 7. نقط taunted Pip and made him feel ashamed of his poor family. كنا فاكرين دي مين؟ ها قلنا اسمها ايه بقى؟ أستلا. تمام. والبريطانيين بينطقوها في الفيلم أستلا بيتكوا كده على التي شوية. تمام. احنا نقولها أستلا عادي بس مش ستيلا. اوكي. رقم 8. Pip was nervous because بيب بقى كان متعصب ليه فاكرين؟ ها ايوه because he didn't know how to act in front of a rich woman. ما كانش عارف ازاي يتصرف او يتعامل مع ايه او قدام الايه الست الغنية اللي هي مس هافشم طبعا. طيب نروح بقى للنوعية التانية من الأسئلة معانا وهي طبعا read the quotations then answer the following questions. أول quotation معانا بيقول ايه that morning I walked to Miss Havisham's mansion. Who said this? Why did the speaker walk to there? How did the speaker feel? مين قال كده؟ ليه كان راح هناك وكان حاسس بإيه؟ طبعا هو بيب هو اللي قال كده. طب راح هناك ليه؟ Because his sister had organized for him to play at Miss Havisham's house أو mansion الاتنين صح طبعا. وكان حاسس بإيه؟ طبعا he felt nervous أو he was nervous. عايزين نكمل because he didn't know how to act in front of a rich woman. تمام مش عاوزين نقف هنا. اوكي. My heart is broken. Who said this? To whom? How did the speaker get dressed? What did the speaker need? طيب مين بقى اللي قال my heart is broken وقالتها لمين؟ وكان شكلها لابس ايه او كانت لابسة ازاي وكانت عايزة ايه اللي كانت محتاجاه يعني؟ طبعا دي مس هافشم to Pip. طب كانت لابسة ازاي بقى؟ خلي بالنا بقى من الإجابة دي جدا عشان دي لما كل حاجة بنقول she was dressed all in white ونحط نقطتين ونبتدي نوضح بقى. نقول ايه a long white veil comma white shoes comma a dress of rich materials comma and bright jewels. كده أنا وصفت مس هافشم بالتفصيل. تمام. الإجابة دي مهمة جدا. طب هي كانت عايزة ايه؟ she needed something to entertain her يعني كانت عايزة ايه؟ حاجة عشان تسليها. she needed something to entertain her. طيب نشوف بقى الكوتيشن اللي بعد كده بيقول لنا ايه when I got home I lied. who said this؟ طبعا سمعتكم دلوقتي كلكم قلتوا الإجابة الصح. where did the speaker get back from؟ كان راجع منين؟ why did the speaker lie؟ ليه كذب؟ why did the speaker lie؟ هنا مفروض الكي دي زيادة آسف هي مفروض lie not like. تمام. اوكي. طبعا هو بيب زي ما انتوا قلتوا. طب كان راجع منين؟ from Miss Havisham's mansion من القصر بتاع مس هافشم. وطب ليه كذب بقى؟ لما قلت لكم الحتة دي مهمة برضو واحنا بنقرا النص because he knew that Miss Havisham's money was important to his sister. كان عارف ومتأكد ان الفلوس بتاعت مس هافشم دي مهمة بالنسبة لأخته. بكده نكون وصلنا ل end of chapter 3. يا رب يكون كان سهل والأسئلة بتاعته كانت بسيطة. إن شاء الله الفيديو اللي جاي هناخد مع بعض chapter 4 وتبتدي بقى الأحداث تتصاعد معانا ونفهم أحداث القصة أكتر. أشوفكم إن شاء الله المرة اللي جاية مع chapter 4 و great expectations. باي باي.